مرحبا، اهلا فيكم بانبوكسينج جديد بمحطة انبوكسينج بالعربي. في عنا اليوم انبوكسينج ل5 علب من نيرد بلوك، اللي هي نيرد بلوك جونيور، نيرد بلوك كلاسيك، ونيرد بلوك كوميكس، واركيد بلوك، وهورر بلوك. حنبلش بالاصغر وحدة اللي هي نيرد بلوك جونيور. نيرد بلوك جونيور اللي هي في منها نيرد بلوك جونيور للبويز، وفي وحدة للجيرلز، للبنات يعني، بنات صغار. ف نشوف ايش في بالبوكس تبع هذا الشهر. طبعا نيرد بلوك جونيور يمكن هذا البوكس اللي قبل الاخير، بعدين انا ما جددت الاشتراك لانه صار هلا في بوكسز كتير، وفي بوكسز كتير حتشوفوها فيديوهات جديدة. هذه البوكسز كلها تبعت اليوم اللي حفتحها. هذه البوكسز تبعت شهر ديسمبر، اللي هو اخر شهر بالسنة الماضية. هاي فتحنا البوكس. طبعا بس تفتحه مكتوب هون او يا. في عنا بلاش توي، سوري، مش عارف ايش حكيت تويز، تبع مستر بين. اظني انا هذا شايفه قبل هيك بواحد من البوكسز كان موجود، اللي هو الدب تبع مستر بين. في عنا روبو فيش بتحط فيها البطاريات هاي، طيب، وبصير تحطها بالمي وبتسبح لحالها، بحط سمك. روبو فيش. في عنا 3D بازل لديناصور، ويند اب انيميتد. في انجري بيرد ميني فيجر. في هذا القلم تبع ستار وورز، هذا زي الاقلام القديمة اللي فيها كولرز، احمر واخضر، وهذا عليه صورة لستار وورز، هي يودا تبع ستار وورز. وفي عنا فيجر من ديزني اللي هو تومورو لاند رياكشن فيجرز. يونغ فرانك. يعني الفيجر شو اسمه مش كتير واضح مثل الفيجرز اللي قدام. هذا بالنسبة ل نيرد بلوك جونيور. في عنا نيرد بلوك كوميك بلوك. يمكن هذا اخر بوكس عندي، اللي هو ديسمبر. يعني كنت مشترك فيها بس كنسلت الاشتراك لانه يعني حلو يعني بحب الكوميكس انا، حلو الكوميكس وهيك، بس يعني ما في وقت. يمكن مش من هوايتي انه قاعد اجمع كوميكس، بس لانه هلا صار في بوكسز كتير وكذا وهيك، وهي يمكن هي مركزة على الكوميكس اكتر. هذا التيشيرت تبع سيلفستر ستالون اي ام ذا لو، اللي هو جادج دريد، فيلم قديم سيلفستر ستالون، وهو كوميك اصلا. في عنا هذا الماجنت سيت، حطه على الثلاجة. دائما في الماجنت سيت او اي شيء ماجنت بخطر على بالك الثلاجة. هاي زي ما حكيت لكم جادج دريد الكوميك. طبعا هذا ايشو نمبر 1.
كوميك بوك كلاسيك، سوري اكسكلوسيف كوميك بوك. انا بحب البوكسز لما يكونوا حاطين شغلات اكسكلوسيف خاصة فيهم. يعني ممكن تعرف انه هاي الشغلة مثلا انه بس موجود، يعني بس موجودة في البوكس هذا، مش انه مثلا جايبينها من السوق، او مش ممكن كنت تحصل عليها من برا. سكارلت ويتش حاطين لك ديجيتال اديشن، فيك تنزلها على موبايلك يمكن الاديشن هذا. وفي عندك تينيج ميوتنت تيرتلز مع باتمان، مش عارف ليش شو لمهم على بعض. كمان هذا نمبر 1 ايشو. طبعا الكوميكس عالم كبير، اذا دخل فيه الواحد ما بيخلص. نيجي لنيرد بلوك كلاسيك. فين السكينة راحت؟ انا صرت من مدمنين الفانكو بوب. هذا لوك سكاي ووكر تبع ستار وورز. طبعا هذا ضمن جروب لستار وورز اللي هو هذا. الفانكو بوب هلا صاروا بالمئات صاروا. هذا طبعا ديسمبر، لانه ديسمبر كان فيلم ستار وورز نازل، فكمان التيشيرت ستار وورز. ما إذا واضح او لا لانه كتير قريب الكاميرا. في كي تشين تبع مسدس تبع هان سولو. كل الثيم تبع ستار وورز ما عدا في هذه الستار تريك. طلعت بتفتح من الجهة الثانية. مش عارف انا ايش هذا بالضبط. بس هون اذا بتطلع بالصورة تبعت ستار تريك حتلاقيها على كتفه يمكن. وفي هذا تبع التلج كمان، على معمول على شكل كمان ستار وورز، معمول على شكل هان سولو. لما حطوه بثلاجة وبصير بعد كم سنة طلعوه. واخر شي في عنا هذا الماوس باد visit Hoth the empire will never find you need to cool down. ما بعرف اذا في حدا بيستعمل ماوس باد لهلا. والباقي وراء هون بيحكوا لك انه next month حيكون Game of Thrones وهاري بوتر. هون بيحكوا لك شو اللي اجا بالبوكس. الفانكو بوب ما كان ممكن واحد فيهم هدول يجي. هون بحكي لك ان التيشيرت هاي كانت من شيرت بانش اللي هي نفس شركة نيرد بلوك. نروح على البوكس اللي بعده. اركيد بلوك.
هاي الاركيد بلوك. في عنا لاست اوف اس، من تيتنز فاينل فيجرز ذا لاست اوف اس اوفيشال لايسنس برودكتس. هم نفسهم اللي عملوا ناثان دريك اللي فتحناه الشهر الماضي. في عنا هذا الشي اللي معمول من حديد زي اركيد ماشين، بس هي حصالة. في هذا التيشيرت من مرسوم عليه جاست كوز 3 الجيم الجديد جاست كوز 3. ماخذ ريفيوز كويسة جاست كوز 3. في هذا الباتش ستريت فايتر الجديدة. في هذا الدفتر تبع زي الحصالة اللي فتحناها بشوي. نوت بوك. وفي عنا هذا الاشي هاي بلاين كاردز محطوط عليها نيرد بلوك. يعني كواليتي ماشي حالها. هاي من سوبر ماريو. نايس، بس يعني نايس. نيجي لآخر بوكس اللي هو هورر بلوك. هورر بلوك. شايف انا هون في، شوف المنظر يعني don't open dead inside. وشوف الالوان اللي جوا البوكس. شوف التيشيرت عليه فريدي. وين فريدي؟ هلا شفته. هيو. وفريدي بلاش توي. في عنا ديرل ديكسون تبع ووكينج ديد نيرد بلوك اكسلوسيف. فانكو بوب برضو، بس هذا كي تشين. زومبي هولا جيرل هورر بلوك اكسلوسيف. في هذا جودزيلا، بس ما بعرف مع مين عم بتخانق. واخر شي اللي هي مجلة
رومور سوري. كمان هورر ماجازين. بيعمل لك ريفيوز عن افلام الهورر اللي هلا موجودة، وعن الافلام القديمة الهورر. وهذا كان كل الانبوكسينج تبع شهر ديسمبر. بنشوفكم بانبوكسينج جديد، وشكرا على المشاهدة. مع السلامة.